ما على ابن عمي، من وقت طلعت من السجن كثير متغير يامو. شلون يعني متغير يامو؟ يامو ما بعرف يعني، بس مو جوز اللي انا بعرفه. شو بك هيك عامله؟ والله ما عم بفهم عليكي. يامو يعني صاير عم ينام لحاله بالغرفة ودايم الدوم زعلان. معه حق لك امي، اللي صاير معه مانو قليل، مانو قليل منه، ما حدا بيقبل على حاله ولو. طيب يامو مو لازم يحس فينا انا ومطيعة؟ لك امي اذا هو بحاله مانو حاسس لا تزعلي منه، لساته مانو فايق من اللي صار معه وما نسي ولا رح ينسى، بقى قد ما فيك تحمليه لك امي. يامو عن شو عم تحكوا؟ ما دخلك وليه؟ انتي بشغلك، انتي بشغلك ولا تتدخلي بحكينا. ايه يلا. ليش انا شو حكيت يامو؟ خلصنا بقى عطها. حاضر يامو، عم بشتغل عم بشتغل. مثل ما قلت لك يامو، ديري بالك على جوزك قد ما فيك، قد ما فيك تحمليه. ويامو اخطي لا تحسسيه انه هو بعدين بنحكي. ايه خلص يامو حاضر. اشتغلي.